يا حبيبنا، ايوا طلع القطة. واش يا حبيبنا، واش يا حبيبنا، واش حبيبنا، طلع القطة. ايوا لا تكملش. ايوا واش طلع القطة. ويا صغيطة ديري لا تاي احوالك، ديري لا تاي، ها هو خيك دايا. ويا كبيدة ديري لا تاي، يا الحنينة ديري لا تاي، ها هو خيك دايا. سير سير سير، على السي ابراهيم، على السي ابراهيم. الماء في ركابي، قال لي الطبيب عندي الماء في ركابي وفيا العطش، عندي الماء في ركابي. السلام عليكم. عليكم السلام. اقسم بالله غير vraiment ما نسهلكمش، هادي داروا لي surprise، جيت نصادفهم صادفوني. السلام عليكم. عاود اغلقها، عاود اغلقها خويا، ما تغامرش بينا. لا لا، عاود اغلق، عاود اغلق. القهوي يحلوا، نعاودو نديرو سهرات. واش عليه، واش عليه، نقول لك من الكبار. عندي اليوم هاد السيد ما تيشوفش الحلم ديالي، باذن الله غادي يشوف. نطلب الله يسعدكم المعززات اللي دازوا. شحال هذا؟ 48dz@gmail.com. اسمع، والله ما سمعت. gmail.com. انا مؤمن اني بطيء. الحمد لله، الحمد لله انك في خير. يا حارس، اقطعوا رأسه وعلقهم في باب المدينة. السلام عليكم. عليكم السلام، سلام عليكم. مالك مخلوع؟ مالك مخلوع؟ ما تخلع ما والو اصاحبي، غنديولك رزقك بالرجوله. وبكميات كبيرة. وبكميات كبيرة. شحال من حبة صاروخ؟ ايوا الصاروخ يجيني جياحه، ما يدير لي والو. الحمراء؟ ايوا نشرب الحمراء، نشرب الارطان، نشرب كل. ايوا الحمراء شحال تشرب؟ ايوا اليوم ماني شارب والو، راني فرحان normal. دوكا كي نشرب نهضر معاك، ندور راسي هاك، ننسى واش قلت له. كي تشرب؟ يا ودي نشرب ولا ما نشربش، وربي سبحانه يقول لك ما تجهرش بالمعصية. نشرب حمراء، نشرب الارطان، نشرب كل. كي نشرب نهضر معاك، ندور راسي هاك، ننسى واش قلت له. في دارنا مربيين requin، بابا خدم لنا soucoupe volante، يما عندها dragon يحرق كاع les microbes. نقا غير ب Javel Dragon، Javel Dragon. Dragon يزيل كاع الطاشات والدهون ويطهر، ينحي كاع الروايح وينظف. Javel Dragon يحرق. على بالي ما تعرفوش، mais بغيت نعرف لا تحبي. نروحو في رحبه. وعلى بالي تبان حاجة مريضه كي نقولها لك هكا، بصح تخيلي نروحو دركا tout de suite à l'autre bout de la terre بلا ما نشوفو مورانا. واه، de toute façon الارض مدوره، تشوفي قدامك كل اللي راكي تشوفي موراك. لا برك ما تضحكي، راني sérieux. شرايك؟ jamais ما جاتك l'envie تقيسي كلش، تضربي الباب، تهربي؟ ما على باليش، ما كانش des nuits فوق سريرك وانت قاعد تدوري في راسك؟ اي ما عندكش des rêves باغيين يخرجوا من صدرك؟ انت شراهم يديروا tes rêves؟ راهم متخبيين، يتعفسوا، يتحقروا. هيا ارواحي نروحوا نزقوا نشطحوا. لا لا خير، ارواحي on tombe amoureux، نديرو deux fois le tour du monde parce que le premier ما نطقكش من عينيا. اسمح لي، طيحت لك بالعربيه، انا نطيح لك بال اتشو كارو دخان ثاني كارو دخان ليا هذا مكان. عاود اغلقها اخويا، ما تغامرش بينا. عاود اغلقها، عاود اغلقها، ما نسحقوش، ما نسحقوش. عاود اغلقها، لا لا، عاود اغلقها. اهلا بكم مشاهدينا الكرام، وحين نسالوا المواطن الجزائري ونقولوا له كم من لغة تتقنوها، ونطلبوا منه باش يهضر لنا شوية باللغة اللي يعرفها. تبعوا معنا. يلا نديمارو، يلا نديمارو. تعرفي شوية تركيه؟ Oui، شوية. ولا. Seni gördüm çok sevindim. Nehir çok güzel. Oh my God. الحبيبة على اللسان. الغيرة والحسد هما لا منطقوا فيك هدا مكان. اللغة اللي نبغيها بزاف هي اللغة التركيه. حتى تركي. Günaydın. مرحبا. كاين iyi geceler. تشكر. Seni seviyorum، هذه اللي يعرفوها كامل، معناتها نبغيك. بنا يا حسرة. الماكلة بالتركيه؟ هذيك مانيش. قلت لي نعرف français. ماشي بزاف، شويه، ما تحشمناش. رحمة ربي، لاباس. كيفاش تقول غدوه ان شاء الله نروح لل dentiste نحي الدرسه؟ Demain je شوف توأم. ولا. شوف استنى، ولا كيما هكا. هذه كي دايرة كتقول حبه باذنجان التكوه. كيما هكا. بن دادا. شوف، سبحان الله. بن دودة. عينيك، شعرك، نحبك. شوفوا دابا نشبهلوش كيما هكا. واش يا حبيبها، ايوا كاع القطة. Genre là وين راني نمشي، راكم تشوفوا فيها c'est plat. En fait c'est la même que هادي، que هادي، que هادوما، que هادي، que هادي. Genre on dirait que كاين حاجة جات، سبحان الله، tout d'un coup هكذا، genre tac, et c'est le même niveau. السلام عليكم. Bon، السلام عليكم خوتي، نتمنى خوتي ان شاء الله يكونوا بخير، بالف خير ان شاء الله. خوتي باش نوريهم باللي، ايوا، باش نوريهم باللي زعما حنا تاني des artistes. والسلام عليكم خوتي، معكم نبيل من بلعباس. Bon، انا جبنا ويو اي. والله انا مش زعلان، اصلا انا حيوان، ريلي ريلي، انا حيوان. حيوان، انا مش زعلان. والله انا مش زعلان، اصلا انا حيوان، ليري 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 حيوان.